كوكو لي في بونجور تو الموند سافا، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيده. اسمحوا لي تعطلت عليكم شويه هاد لا سيمين هادي، تعطلت ما حطيتش شي فيديو. دونك ان شاء الله بروشينمون لي فيديو نبدا نحط لكم كل مره نبدا نحط لكم 2 فيديو بار سيمين ان شاء الله الا قدرت، بوكوا با بلوس. الوغ اليوم جيت نهضر لكم على واحد الموضوع مهم جدا وتسولوني فيه بزاف ديال البنات، اللي هو لو بيلينغ، اللي كيخافوا منه بزاف البنات واللي ما فاهمينوش بزاف البنات، واللي غير كيشوف سميه ديال بيلينغ في ان برودوي تيبعد منه، يقول لك سي با لا بين ما نديروش. الوغ سي كوا لو بيلينغ؟ بعدا خصكم تعرفوا لو بيلينغ شحال كاين من نوع ديال لي بيلينغ وشنو هما لي كاينين انواع ديال لي بيلينغ اللي هما سو فورم دو كريم، وكاينين دي بيلينغ اللي كيداروا عند الميدسان. الوغ لي بيلينغ اللي كيداروا عند الميدسان كاين فيهم 3، جوج اللي كيداروا عندنا في المغرب. كاين بيلينغ من الدرجه الاولى اللي هو كيقشروا به الخلايا ديال الطبقه الاولى من الجلد اللي هي ليبيديرم. دونك هذاك التقشير كيديروه بدي برودوي ولا دي زاسيد اللي كيجددوا ديك الخلايا الفوقانيه كامله. علاش؟ باش تكون عندنا يعني طلع لنا بشره اولا جلده جديده ما فيهاش مثلا لي تاش داكني، لي سيكاتريس داكني، اولا لي تاش اولا بزاف ديال الحوايج اللي ممكن تقيس لنا ولا كتاغريسي البشره ديالنا. داكوغ. وكاين الثاني حتى هو كيدار عند الميدسان. الوغ الثاني حتى هو تقشير من التقشير ان بو بروفون، شويه اكثر من التقشير الاولاني. داكوغ. وهذا الشيء كيديروه لي ميدسان باش مثلا اللي عندها مثلا كاين بزاف الناس اللي كيبغيو يغوسيريو لي بور، بزاف الناس اللي عندهم لي تاش ما لقاوش الحلول، يعني ما خلاو ما داروا سا مارش با، بزاف الناس اللي عندهم دي سيكاتريس، بزاف الناس اللي عندهم مشاكل اللي سي دي ليزيون اللي وقعت لهم للبشره ديالهم اولا دي زاغريسيون اللي وقعت للبشره ديالهم، والحل الوحيد اللي كيبقى هو لو بيلينغ. هذاك لو بيلينغ راه المسام اللي كيديروا لك راه كيعطيك نصائح اللي خصك تلتزمي بها الا درتي لو بيلينغ، باش ماشي مع الوقت ولي كيوقع لبزاف الناس ان العكس صحيح، ان داكشي كله اللي تحيد كيولي نوار ولا كيولي مارون سو فورم دو تاش. اول حاجه لي بيلينغ ملي تيداروا عند الميدسان راه تيقول لك ما تمشيش، ما تبانيش في الشمس بزاف، ما تخرجيش للشمس حتى كتبرى بعدا الجلده. كيعطيوك دي كريم ريباراتريس ولا دي بوم ريباراتور باش ديك الجلده كلها طلع دغيا فوق، يعني فوق قليل. ثاني حاجه تيقول لك ما تعرضيش للسخونيه. ثالث حاجه ما ديري حتى شي حاجه في وجهك ابا التعليمات اللي تعطيك الميدسان. رابع حاجه ميم الضوء الابيض اللي كيكون عندنا في الدار الا كان مجهد ما خصكيش تبقاي جالسه فيه بزاف اسي دو سويت. كاين بزاف نصائح كيعطيهم الميدسان زياده على الحمايه. اكيد الحمايه لي زيكرون ضروريين. دونك بزاف ديال التعليمات كيعطيوهم الميدسان اللي مالوزمون الناس ما كيلتزموش فيهم وكيوقعوا لهم من بعد داكشي حوايج خايبين من البشره ديالهم، وكيقول لك نو لو بيلينغ هو اللي دار لي هادشي. ماشي لو بيلينغ اللي كيدير هادشي، مي درتي البيلينغ انتي ما التزمتيش بالنصائح اللي عطاها لك الميدسان. هذه من جهه. دونك لو بيلينغ شنو هو؟ لو بيلينغ هو واحد العمليه ديال التقشير، هذا اللي كيدار عند لي ميدسان. التقشير يعني تيبان لك بان تقشرات منكوش وكاينه الحموره، وديك الحموره كيخص من بعد كيعطيك الميدسان دي تريتمون اللي تديري دي كوش في الدار باش طلع ديك الجلده وهي في صحه مزيانه. هادشي عند الميدسان جو كومبرون ان البنات كيخافوا منه. داكوغ. مي كاين ان بيلينغ سو فورم دو كريم البنات. ان بيلينغ اللي يخرج ماشي هو عنده جوج ديال المنافع، انا غادي نهضر لكم عليه. عنده جوج ديال المنافع ابار انه بيلينغ ماشي يطير قشره ديال الوجه اولا تيدير الحموره اولا تيدير سميتو الطياب الوجه. نو با دو تو. هاد لو بيلينغ هذا كي بحال نقولوا كياكل الخلايا. سي ان بيلينغ دو شويه بشويه ما حد كي كتستعمليه وديك الخلايا اللي ميته كتحيد
والخلايا الاخرى اللي هي الحيه اللي كتكون في لاكوش الاولى ديال لابو كيبدا ياكلها شويه بشويه شويه بشويه دورون ديك لا بيريود كلها اللي كديريها، فاوتوماتيكمون تتبدا تطلع جلده جديده، اوتوماتيكمون تيبداو يطلعوا سيلول جداد، لان ديك الساعه ملي تيبداو يتكالوا لي سيلول القدام الدماغ كيعطي ان ميساج لابو كيقول لها سربي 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 صنعي دي سيلول يطلعوا دي سيلول جداد. دونك ملي كيطلعوا دي سيلول جداد كتطلع بشره جديده. داكوغ دونك هذا من جهه اخرى هذا لو بيلينغ فيه واحد لاكتيف واحد اخر. شنو هو هذا لاكتيف الاخر اللي فيه؟ وهو لاسي دياليرونيك. لاسي دياليرونيك معروف وسي لا طوندونس اللي كاينه دابا في المارشي كوسميتيك. فيه لاسي دياليرونيك سي ان اكتيف هيدراتون اي كومبلور دي ريد ميم لي بلو بروفوند، صافي كيحيد التجاعيد. ودايوغ لاسيد هيالورونيك هو اللي كيدار عند لي ميدسان دي انجيكسيون باش كيحيد دوك التجاعيد، كاين دابا سو فورم دو كريم بارتو. دونك هاد لو بيلينغ فيه بيلينغ وفيه لاسيد هيالورونيك باش ترطب الجلده نيت او ميم طون كيتحيدو كيتكالو لي سيلول او ميم طون الجلده كترطب او ميم طون ان انتيريد. شنو معنيتها هاد لو برودوي هذا؟ انا غنوري لكم داروا فيه هاد جوج حوايج. علاش؟ باش يكون ان انتيريد اي ان بيلينغ. علاش؟ ملي كيتجددوا الخلايا، انا شرحت لكم لان ملي كيتجددوا الخلايا الجلده كتولي صحيه 100%. دونك اي حاجه عطيتها ليها كتقبلها 100%، كتستافد منها 100%. يعني قبل لينا بغينا نديرو ان تريتمون كيف ما بغا يكون، انتيريد، انتي تاش، لاكني، جو سي با اي تريتمون لو فيزاج، وبغينا نفعو الابان دغيا والنتيجه تكون حسن بزاف، خصنا نديرو داك لو بيلينغ قبل من اي تريتمون درناه. علاش؟ باسكو راه قلت لكم شنو هو البيلينغ. البيلينغ هو تجديد الخلايا. ملي تيتجددوا الخلايا كيتولدوا خلايا جداد باقيين صغار حيين اكتيف اون بون سونتي، يعني كيستوعبوا اي حاجه عطيتيها لهم كيستافدوا منها 100%. و سميتو والمفعول كيكون اسرع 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 اسرع. داكوغ دونك هاد لو بيلينغ هذا اللي انا غادي نهضر لكم عليه واللي سقساوني عليه بزاف د البنات وتخوفوا منه، غادي نوريه لكم. بالعكس سي ان تري بون برودوي، راه ليفي ديالو ميراكيلو. كنعاود نقول هاد الكلمه هادي سور لو شون كتحسي بان شونجمون في لابو ديالك، وما كاين لا حموره، ما كاين لي ايريتاسيون، ما كاين لا تقش جلده طايره، ما كاين حتى شي حاجه من داكشي. بحال درتي كريم هيدراتونط ما كاين حتى شي مشكل بتاتا. ولكن تدريجيا ما حد كي كديريه يوميا ماجي كتجي فين تكملي شهر حتى تبدا تبان لك بان كاين ان شونجمون راديكال في البشره ديالك، كاين تغيير في البشره ديالك. داكوغ دونك هاد لو برودوي راني نوريه لكم، خليكم معايا جوج بينات. الوغ لو برودوي هو هذا الياليرون فيلر نايت بيل، هذا ديال لا غام اوسيرين. انا تنحماق على لا غام اوسيرين باسكو فيها لي تريتمون ديال جميع انواع البشره، وفيها لي تريتمون ديال جميع مشاكل البشره، سواء ديال الوجه سواء ديال لو كور. غنشرح لكم شنو هو هذا البيلينغ باش تعرفوا علاش كنهضر. دونك لو بيلينغ هو هذا، نحاول نبين لكم عن قرب. هو هذا كيف ما كتشوفوا فيه جوج ديال لي توب، جوج قريعات دو شامبر. هذه هي لو بيلينغ، فيها لو بيلينغ، وهذا فيه لاسيد هيالورونيك. هاد لو بيلينغ اللي تري دو، عرفتوا شنو هي دو؟ لا كونسونطراسيون ديال لي زاسيد اللي فيه التركيز ضعيف جدا جدا جدا، يعني يستحيل يأذي البشره. حتى البشره اللي حساسه جدا جدا ممكن تستعمله، ما كيأذيش، كينفع وما كيأذيش البشره. كيف ما قلت لكم لو رول ديالو هو انه كيحيد الخلايا الميته وكيجدد الخلايا الحيه ديال الطبقه الاولى ديال الجلده، كيجددها انه كيبدا ياكلها شويه بشويه كيبدا ياكل هذوك الخليات باش كيطلعوا خلايا وحدين جداد. وكل ما طلعوا خلايا جداد كل ما البشره كتستافد من. ان شاء الله ديري لها غير كريم هيدراتونط، ليدراتاسيون كتبان لك مختلفه جدا ملي كديريها افيك ان بيلينغ
كوم اللي كديريها بوحديتها. اللي كتبدي ديري بيلينغ هو الاول ومن بعد ديري ليدغيتاسيون كتبان لك جد نفس لا كريم اللي غادي ديري، مي افيك ان بيلينغ كاين ان شونجمون غادي يبان لك. فهمتوني اش بغيت نقول لكم؟ دونك افيك لو بيلينغ ممكن ديري اي تريتمون اخر ويعطيك المفعول كثر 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 وفي وقت وجيز. هانتوما البنات غادي تشوفوا كاينين جوج ديال الريوس اللي كاينين هنايا، داكوغ. هاد جوج دريوس، واحد كيخرج منه لاسيد هيالورونيك وواحد كيخرج منه لو بيلينغ. كنخلطوهم بجوج في يدينا، كنخرجوا لو برودوي بجوج، خصو يخرج. صحيحوا لي انا غادي نطلعو. فوالا هانتوما الا قدرتوا تشوفوا كاين عندي جوج ديال لي برودوي، كاين واحد ترونسبارون وواحد بلون، داكوغ. هادو كنميلونجيوهم بجوج، خاصهم يتميلونجاو بجوجهم ياك، عاد كنستعملوهم في وجهنا. هاد لاسيد هيالورونيك اللي كاين انا غادي نقول لكم لا ياش كيصلح. سمحوا لي نمشي للكلينات. بون اوكي بون باكاف. لاسيد هيالورونيك اللي كاين في هاد لو توب، هاد لو توب كاين فيه لاسيد هيالورونيك، فيه جوج ديال لي موليكول هما الجزيئات، جوج ديال الجزيئات. الجزيئه الاولى فيها لاسيد هيالورونيك ثقيل، والجزيئه الثانيه فيه لاسيد هيالورونيك خفيف. علاش داروا جوج؟ لان الثقيل كيبقى على برا ما كيدخلش لداخل، كيبقى على برا. علاش؟ باش يرطب لينا لو ماكسيموم البشره. وداك الخفيف مصغر 40% على الثقيل، كيدخل داخل البشره باش كيحيد التجاعيد، باش كيكومبلي لي ريد لي بلو بروفوند، صافي لي ريد اللي هما داخلين. دونك اش كنستافدوا من تجديد من تجديد الخلايا، وكنستافدوا من هاد لاسيد هيالورونيك اللي هو اونتي ريد. صافي لي ريزولطا ولا النتائج ديال هاد لو برودوي اونتي ريد ولا هاد لاسيد هيالورونيك كيعطي بزاف اكثر من انني نديرو في اون كريم بوحدو. ملي كنديرو مع البيلينغ اللي هو هذا مخلط، المفعول ديال التجاعيد كيبان دغيا. الا كان المفعول غادي يبان لك مثلا سوا ديزون في 2 سيمين، غادي يبان لك في 1 سيمين. الا كان يبان لك في شهر غيبان لك في 15 يوم، يعني المده كتنقص بالنص تقريبا ملي تيكون مشروك افيك ان بيلينغ. بلا ما نهضر لكم على الترطيب اللي كيدير ولا اللي كتحسي به ملي كتستعملي لو نايت، سميتو لو نايت بيل لياليغون فيلر ديال لا غام اوسيرين. سميتو نايت صافي كيدار من الليل لليل. نورمالمون هاد لو برودوي البنات يستعمل من الليل لليل، وانا نضمن لكم النتيجه 100% بالنسبه للناس اللي بغاو يكومبليو ولا يبغاو يحيدوا التجاعيد. هذا هو الحل ديالهم، لان كاين ماده اخرى كتبوستي، سميتو بوستر، كتبوستي كتدفع الماده الثانيه اللي هي ديال التجاعيد. في حاله ما عندناش تجاعيد وبغينا نستافدوا من هذا البرودوي، اول حاجه غنستافدوا من الترطيب 100%، لان لاسيد هيالورونيك ابار انه تحيد لنا التجاعيد كيف ما قلت لكم كيرطب لينا البشره بزاف ياك. بغينا مثلا كنديروا ان تريتمون انتي تاش مثلا، ولا ان اوتر تريتمون مثلا ديال جو سي با لاكني، مشاكل البشره كاينين بزاف. الا درنا هذا قبل وجلسنا واحد تقريبا ساعه المكانه على ما كيتشرب هذا ونستعملوا التريتمون ديالنا، المفعول ديال التريتمون اللي كنستعملوا غادي يكون كبر واسرع بزاف. داكوغ. دونك البنات ننصحكم تجربوا هاد لو برودوي من الليل لليل، انا جون سوي سور غادي يعجبكم بزاف. وهاد لو برودوي كيقدروا يديروه البنات دو 25 حتى 60 ans que vous voulez. Donc حيت لاسيد هيالورونيك اللي فيه سي بور لا بريفونسيون دي ريد باش ما يجيوناش التجاعيد، وحتى الا كانوا التجاعيد تيتحيدوا. دونك فوالا ننصحكم انكم تستعملوها البنات، راه غزال، راه كيحمق. انا جون سوي سور انكم غادي تستعملوه، ملي غادي تستعملوه غادي يعجبكم بزاف، وغادي تخليو لي ان شاء الله. حيت انا اللي كيهمني من هادشي كامل هو انه فريمون نوصل الرساله اللي تكون بوزيتيف للبنات،
والبنات يستافدوا من خلال هاد النصائح اللي كنعطيهم ولا هاد لي برودوي اللي كنوريهم. لان ثقوا بيا البنات راه ما كنحط الحاجه حتى كندير عليها دي ريشيرش، حتى كنجربها انا شخصيا، وحتى كنكون متاكده 100% بانها غادي تنفع بزاف ديال الناس وبزاف ديال لي كاتيجوري، سوا بنات يعني دي جون في دو 25 ans 24 ans فوق لي فام ديال 40 ans 50 ans 30 ans ainsi de suite. داكوغ دونك فوالا البنات، كنشكركم اونكور اون فوا. شكرا بزاف للناس اللي مشاركين معايا واللي كيدعموني في لاشين. البنات اللي مازالين ما شاركوش يدخلوا يشاركوا، مرحبا بهم. يديروا ابوني ويكليكيو على الجرس باش ديما يجيهم الجديد. داك الجرس هو اللي كيخلي لي فيديو اللي كيجيو من مور هذا كيبانوا لكم اوتوماتيكمون، يوتيوب كيطلعوا لكم باش كتشوفوا تقدروا تدخلوا تشوفوا الفيديو وتستافدوا. دونك فوالا ما بقى ليا الا نقول لكم شكرا بزاف، بون ويكاند، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر جديد. سلامه، كنبغيكم بزاف.